السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعالوا النهاردة نعمل طاجن البامية باللحمة، خطير بجد. طعمه حلو جدا وفي نفس الوقت بقى مش متسبك التسبيكة اللي هي تحرق الصدر كده وتبقى تقيلة في الأكل. لا، بيبقى حلو جدا. تقدموه بقى مع رز وتقدموه مع عيش، تقدموه زي ما انتوا عايزين. المهم الأساس عندنا موجود. تعالوا نعمله بطريقة سهلة، بس في البداية نصلي على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. ولو المحتوى عجبكم ما تنسوش بقى تضغطوا إعجاب للفيديو ونشترك في القناة ونفعل الجرس. يلا نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبدأ الفيديو بتاعنا. في البداية كده بنجيب طبعا يفضل بقى ان احنا نجيب البامية اللي هي بتبقى خضرة. وخصوصا طبعا ده الموسم بتاعها يعني، فنجيب البامية اللي هي الخضرة، ما نجيبش اللي هي متفرزة، لان المتفرزة انا بصراحة جربتها بس مش بتبقى حلوة زي البامية دي. المهم بجيبها وخصوصا بقى ان احنا نجيبها تكون صغيرة شوية يعني، دي ما كانتش عجباني قوي. خلي بالكم يعني كل ما تجيبوها صغيرة بتبقى احلى وتبقى طرية اكتر طبعا. بنبتدي ان احنا بقى نقمع البامية بالشكل ده. وبعد كده بصوا بقى انا بعملها ازاي. بناخد الجزء اللي تحت كده ونشيله، ونخلي السكينة واقفة كده، ونحاول نعمل الشكل ده كده شكل هرمي كده. ولو هي كبيرة نقسمها نصين، ولو هي صغيرة بنحطها زي ما هي. فكل ما بنجيبها بقى زي ما قلت لكم صغيرة بتبقى احلى. وبعد كده نشطفها كويس جدا ونصفيها، اهم حاجه تتصفى تماما، ونسيبها تنشف شويه. لان المرحله دي بتخلي الباميه ما تطلعش معاكو يعني. عارفين اللي هي بتبقى مزلقه كده، ما بتبقاش الطف حاجه يعني. فلما بنسيبها بقى تنشف شويه مش بتطلع معاكو كده خالص. وبعد كده بقى بجيب قطع اللحمه، اي بقى قطعه لحمه عندكم. بس انا بقى طبعا جايباها ملبسه شويه، لان كل ما نجيبها ملبسه بتخلي طبعا الطاجن طعمه حلو جدا. وبنقطعه لقطع صغيره. وبعد كده عندي بقى معلقه سمنه على النار كده، في حله على النار يعني، هو الوصفه كلها في حله واحده. وبعد كده هنبتدي ان احنا ننزل بقطع اللحمه بالشكل ده. وطبعا انا معليه درجه الحراره النار عاليه، عشان طبعا اللحمه تاخد معايا صدمه بسرعه، وفي نفس الوقت ما تنزلش السوائل بتاعتها. مش هنضيف اي حاجه بس دلوقتي لحد ما نبتدي بقى ان احنا نقلبها تاخد بقى لون من تحت كده. هنبتدي ان احنا نقلبها على الجنب التاني. وبمجرد ما هي تتقلب على الجنب التاني بقى وتاخد اللون اللي انتوا شايفينه ده، انا بقى بحب احط في المرحله دي نحط شويه فلفل اسود، لان الفلفل الاسود بقى في المرحله دي بيطلع ريحه اللحمه بقى، وبيخلي ريحتها حلوه جدا، وطبعا بتفرق جدا. التفاصيل الصغيره دي كده نركز فيها، عشان هي فعلا بتبقى بتخلي الاكل بتاعكم طعمه حلو. ماشي، هبتدي بقى ان انا اقلب كده. وبعد ما قلبتها بقى وبدات تاخد اللون اللي هو الذهبي الغامق ده، زي ما قلت لكم بقى هننزل بقى هنا في المرحله دي بمعلقه الفلفل الاسود. هحط بقى الفلفل الاسود، وبعدين اديله تشويحه مع اللحمه. ماشي، حطيت بقى الفلفل وهديله بقى تشويحه مع اللحمه. وبعد كده هننزل بالبصله، بصله كده تكون متوسطه، برضو مقطعاها قطع صغيره. وبعد كده ننزل على اللحمه بتاعتي. انا في ناس بتحب تسلق اللحمه، بس عايزه اقول لكم تشويحه اللحمه مع طاجن الباميه بتفرق جدا عن اننا نستخدم لحمه مسلوقه. يعني انا بفضل ان انا اعمل كده، لانه هي النتيجه بتبقى باينه يعني، ان هو فعلا الطعم بيبقى احلى بكتير ان احنا بنحط لحمه مسلوقه. وبعد كده هنحط برضو معلقه من التوم المفروم، ونزود بقى في التوم شويه، لان هي الوصفه دي الباميه اساسها التوم. وفي ناس بقى بتحب تعمل طشة توم، بس دي بحس ان هي تقيلة وبتبقى يعني بتحرق في الصدر، فانا بحب احط التوم في المرحلة دي. واديله تقليبة بقى مع البصل لحد ما ياخد اللون. وبعد كده ننزل عليهم بمعلقة من الصلصة. معلقة الصلصة دي بتخلي لون البامية بتبقى حمرا شوية، خصوصا ان الطماطم ساعات بيبقى لونها اصفر. وهنزل عليهم بقرن من الشطة، الحراق او البارد زي ما انتوا عايزين بقى. المهم ان احنا نحط في المرحلة دي قرن من الشطة. حطيته بقى سبايس حطيتوه عادي براحتكم. وننزل عليهم بعصير الطماطم. انا مستخدمة هنا حوالي 4 طماطمات كده متوسطين حلوين، ده كان طبعا نص كيلو من البامية. وبعد كده هنبتدي ان احنا نقلب بقى. وبعد كده هنسيب بقى نزود بقى سوائل. تمام، هنزود بقى شوية مية مغلية كده، ونسيبها بقى تغلي مع اللحمة، واللحمة تستوي كده. انا مش هضيف بقى اي اضافات تانية، غير بس ان احنا ممكن نضيف في المرحلة دي شوية من الكزبرة الناشفة، وشوية من الملح بتاعنا، والكزبرة الناشفة. مش هنضيف اي حاجة تانية. ونسيبها بقى على النار تغلي. حط بقى رشة الكزبرة، وبعد كده هنحط بقى بعد كده الملح بتاعنا. وهنزود بقى السوائل بتاعتنا، نزود المية لحد اللحمة ما تستوي. مش السوى اللي هو الكامل يعني، نص تسوية خلاص يعني، مش نص تسوية يعني، ممكن نزود عن نص تسوية شوية. لان البامية طبعا مش بتاخد تسوية كتير، نسلق اللحمة شوية حلوين، تبقى خلاص يعني ايه داخلة في التسوية.
هنسيبها بقى زي ما قلت لكم، هضيف ميه بتغلي واسيبها بقى على النار تغلي بقى براحتها خالص وتستوي. وبعد كده بعد ما ضفناها زودناها على النار، هننزل بقى بعد ما غسلت بقى الباميه بتاعتي ونضفتها وكله تمام وصفتها، واللحمه بدات هنا في المرحله دي تستوي خلاص. هجيب بقى الباميه بتاعتي وهبتدي ان انا اسقطها في المرحله دي. وطبعا اهم حاجه ان احنا لازم يبقى الحله بتاعتي يبقى فيها سوائل، يعني ما يبقاش الباميه تبقى ناشفه، لان طبعا لسه هنسيبها تستوي ولسه هنحطها في الفرن. ولما بتتحط في الفرن طبعا بتشرب السوائل كلها، يعني اي طاجن كده بنحطه في الفرن فبيشرب السوائل، فلازم نزود السوائل قبل ما ندخله الفرن. فعشان كده بزود الميه شويه بتاعتها وبسيبها بقى على النار كده تغلي. واهم حاجه بقى ان احنا نعصر كده عصير الليمون، بتبقى عصير الليمون بقى بيخليها حلو جدا، وبتخلي طعمها طبعا حلو قوي. وفي نفس الوقت ما بتخليش الماده اللزجه اللي في الباميه دي تظهر قوي. وخصوصا وبرده بنغسل، نسيت اقول لكم ان احنا لما بنيجي نغسل الباميه برده بنعصر عليها عصير ليمون، فما بيخليش الماده اللزجه دي تخرج منها قوي. وبعد كده بقى نبقى اهو شايفين السوائل بقى كتير ازاي. هنسيبها بقى تغلي بس غلوة على النار عشان ما تاخدش وقت طبعا عبال ما تغلي في الفرن، هسيبها تغلي على النار شوية. وبمجرد ما بدأت تغلي على النار كده شوية هناخدها بقى وجايبة طاجن. هنجيب الطاجن بتاعنا واللي هنحطه في الفرن، هننزل بقى بالبامية بتاعتي بعد ما غلت كده غلوة، هنزل بقى في الطاجن بتاعي. وبعد بقى كده انا طبعا مشغله الفرن من تحت ومن فوق، مفيش اي مشكله، لان انا عايزاه يغلي بسرعه وعايزاها يعني متاخدش معايا وقت كتير، فبشغل الفرن من تحت ومن فوق. وبعد كده هنزل بقى بالباميه بتاعتي في الطاجن، مش هنضيف اي حاجه تانية خلاص كده، ولا هنعمل بقى دقه بالثوم ولا الكلام ده خالص، هي كده كفايه جدا. ننزل بقى بيها وبعد كده هنحطها بقى في الفرن. طبعا انا يعني طلع الطاجن بتاعي صغير شويه، بس يعني تمام ماشي، يعني هو بمجرد ما اتحطت في النار شويه وبدات تنشف فتمام كده. وبسم الله ما شاء الله، بصوا بقى خرج، شايفين الجمال ما شاء الله، حلو جدا وريحته بقى حلوه، واخد بقى لون من وش كده. لو حاسين ان هو اخد اللون اللي على الوش ولسه فيه شويه سوائل، ممكن نطفي من فوق من الشوايه ونسيب تحت كده شغال شويه. لو انتوا هتاكلوها بعيش، لو انتوا هتاكلوها برز سيبوا السوائل فيها كده زي ما انتوا عايزين، بس زي ما قلت لكم لو هتاكلوها بعيش يبقى سيبوها بقى من تحت لحد ما السوائل دي كلها تنشف، الميه بتاعتها تنشف عشان نعرف نغمسها. بسم الله ما شاء الله، طبعا طالعه الباميه مستويه جدا. وطبعا القطع اللحمه بتاعتي بصوا، شايفين بقى قطع اللحمه بتاعتي دايبه، لانها طبعا زي ما انتوا عارفين شغلنا الفرن عليها واستوت في الفرن واستوت كمان على النار، فهتلاقوها طالعه مستويه جدا. بس كده وصفه سهله جدا وحلوه. والباميه دي طبعا من الحاجات اللي يعني ايه محدش بيختلف عليها كتير. بصوا قطع اللحمه بقى، بس كده بالهنا والشفا. طبعا الطاجن بيتكلم عن نفسه، جربوه بقى وان شاء الله هيعجبكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.